السلام عليكم خوتي، نهاركم مبروك، أمسية مباركة. رانا في الكوليزي. هذا الفيديو هذا غادي يبدا من الكوليزي ان شاء الله، من الكوليزي هكا interdit. نروحو لل dépôt l'essence، ندورو في ال dépôt هكا باش ما يمرضوناش، باش ما يقولوكش بلي انسان ماشي يسوق ولا هذا راه بيعمر l'essence غادي يشدني. قليل تسيب انسان يسمح لك، قليل تسيب انسان يحبس ويخليك تفوت ويتبسم معاك. راني مخلوع، تشناف تاع الوجه، تزيار الوجه، مانيش عارف انايا. تحسب كاين اللي تحسبه قاعد بالسما بيده. لا حول ولا قوة الا بالله، لا تربيه لا اخلاق لا. تسيب بعض الناس قسما بالله كون تسيب تقول له حبس، تنزل تروح تعطيه كاع قشك وتعاود تجي تركب. تسيب انسان واصل في قرايته مثقف تسيبه حابس، تسيب واحد عمره ما قرا، حاشا الناس الواصلين، وتسيب واحد عمره ما قرا تسيبه يتفائل معاك وتفضلي، تسيبه يتفائل معاك ويضحك معاك ويضحك ويلعب و normal وما على بالاش، عادي في بلده. الله يهدينا لبعضنا بعض ان شاء الله. راهي 3:15 العصر قريب، راني بعيد شوية على الدار، بعيد شوية على الدار، عارفين جوامع بالعين. اليوم الخميس، اليوم fin de semaine. نتمنى لكم ان شاء الله bon week-end، ان شاء الله قاع تكونوا بخير على خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة، ان شاء الله ربي يحفظ ولادكم تكونوا غاية، ان شاء الله ربي يحفظ بلادنا كذلك، وان شاء الله نكونوا من الناجحين، نكونوا من الناجحين. قعدوا معنا خوتي، رانا في vlog، taxi vlog. غادي نشوفوا client، الا ما كانش client هذا، الا كان un homme، الا كان un homme غادي نديسكوتو معاك، عارفين باش الانسان يديفولي شوية على روحه. والا كانت une dame ممنوع الكلام، ممنوع الكلام. اذا كاين بعض الزبائن، كاين بعض الزبائن اللي كي نقول لك باشوشين، باشوشين. كاين بعض الزبائن باشوشين، تقرا وين تيعيطوا لك، هضره، ثقافة، مانيش عارف انايا، هضره في بلاصتها، قمنا. تفضلي تفضلي، شكرا. parce que كون ما ديرش كيما هكا النهار ما يفوتش غاية. اللي راهم على الممر راجلين حاجة impossible، ما تخليش انسان يفوت، ما جايش. la mairie نزيد مولا فيديو. اسم الواحد الكريم، ربي المولى الرحيم، ربي المولى الرحيم، نقرب نار الجحيم، لوبي زايدة وتقوى، لوبي زايدة وتقوى، ربي المولى الجليل، واليوم جيتك تغيب، واليوم جيتك. اليوم حركة، اليوم الخميس fin de semaine، اليوم حركة. نشوفوا client. نهودو على ال marché، السوق المغطاة. بركة نفسي توبي، يغفر الله ذنوبي، يعمر نفسي تقوى، يعمر نفسي تقوى. ربي المولى الجليل. هنا ال feu rouge يشعل ويعاود يشعل ويعاود يشعل من يكون البيس قدامك، circulation، الشعب راك تشوف ال feu vert، الناس تحوس تقطع. روح تفضل تفضل، شكرا. ربي وحد العالي، قصده يشوف من حالي، قصده يشوف من حالي، شحال مع عباد بحالي، ناويين طالبين دعوة، ناويين قصدين دعوة. ربي المولى الجليل، واليوم جيتك الليل، واليوم جيتك الليل، بذنوب الحملة ثقيل. روح روح روح. رحمتك سيدي نروى، رحمتك سيدي نروى، من غيره واش نرجع؟ l'auto فانت السيد يجي يقطع عندك. جرني موجع، تبعت طريق. راهي راهي، تفضلي راهي. والشيطان غوى، نفس والشيطان غوى. ربي المولى الجليل. هذه البلاصة الكبيرة اللي فيها ال circulation هنا في centre-ville، ال marché هي البلاصة الكبيرة اللي فيها ال circulation بزاف. انا كي يجي الخميس خوتي والله غير نفرح، parce que الجمعة ما نبغيش نخدم، الجمعة ما نبغيش نخدم، ما عارفين الانسان يريح، انسان كاع la semaine من الصباح، من 7 تاع الصباح 6 تاع العشية، انسان يريح الجمعة يديفولي روحي. كما قلت لكم ما تنساوش الدعم بالقناة وال like، ورانا كاع خاوة ورانا في هذا الفيديو، ان شاء الله كاع نكونوا مع بعض. كاين تاع اللي يشوف مراة مع ولدها قاطعه، مانيش عارف واحد رافد ما يخليكش تفوت، مانيش عارف علاش. كاين اللي هو سبحان الله هو داير هكا، تفضل روح. وكاين بعض الناس اللي تقول له قطع ما يرفد يده، ما يقول لك صحيت، ما يتبسم معاك، ما يدير bavette، ما يدير والو، مانيش عارف الناس كي دايرة. اللي تقول له قطع قطع يقطع، هو مزير وجهه. اللي يكون في l'auto ما يخليش الانسان يقطع، والله العظيم. روح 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 روح. والله غير تعيا. حتى في la conduite كاين اللي بوغدي، جامع البدر، جامع البدر. اوخر اوخر من الطريق، اوخر. راه خويا راه. شفت نقول لكم على stationnement، شوف بلاصة كي دايرة، شوف الناس فين مستاسيونات. Normal normal، مبلعين الطريق عادي، يقرا في ال journal ولا مش عارف شنو يدير، عادي normal. ما عندهمش اهمية بالناس، ما عندهمش الانسان. بالك واحد راه داره مرض، بالك واحد grave، بالك الله العظيم. ربي يهدينا ان شاء الله. وخريها من الطريق، وخريها من الطريق اختي، وخريها. غريانة دارتها في الطريق وهي قاعدة في التروطوار. الشبيبة مليونيرو لل centre-ville، مليونيرو ال centre-ville مازال en course. هذا c'est la deuxième tour في هذه ال secteur هذا. من هذا ال secteur نودو على l'état نخرجو على côté gauche نشوفو. مزيان. سونلغاز. centre-ville des fois الخدمة تعيي. هاي مدام راهي تاع مدام ومدام الله يبارك. نحيو عبد الله تاعنا، عبد الله هنايا يبيع كاوكاو. عبد الله انسان نحيوه بالمناسبة، نقولوا له نهارك مبروك. الخميس اليوم ما راش هنايا. روح روح بلاصة تعيي centre-ville كي ندخل لها. feu vert مازال ما شعلش اخوتي، راكم تشوفوا كلاكسون مورانا. حول ولا قوة الا بالله. طاكسي وين مستاسيوني؟ ضربه والله لا ضربه. كاميو داير ضرب انسان. العصر يأذن، احترام الأذان. circulation راهي تقتل. روح روح تفضل خويا تفضل. هذه هضره كاع فوتو كاع، انا اللي ما نفوت. روح. هذا الفيديو طويل كاع في les vidéos اللي راني دايرهم. الشعب الجزائري. كاش مساومة فيروز la deuxième place. نعاونك الشرطي والله مش واقف في الطريق moins 5 surtout البلاصة هذه، هاد البلاصة هذه هنايا عند معرض لويزا، معرض كنزه، قهوة تاع بن عوده sport هنايا. بالمناسبة نحيي خويا دحمان. والله واحد الشرطة راهم يوقفوا لنا، واحد la police راهم يوقفوا لنا، des agents نقسم لكم بالله لا مربينا لواحد الحد ما تامنوش les agents. لما يهدر معاك يتحكم معاك عادي، زعما يعرف كي يتعامل مع الناس، مع ال public، يعرف كي يتعامل، ماشي كيما نقولوا انسان مزير وجهه ولا يضحك ويلعب normal. هذيك شنو دار هذا؟ عليك الطريق la deuxième tour كاع complet، ما كان والو. ان شاء الله كاع تكونوا بخير في هذه الامسيه تاع الخميس، ان شاء الله تكونوا بخير على خير وبصحه جيدة، وان شاء الله بربي هنا يكمل الفيديو. تهلاو لي في رواحكم وتصبحوا بخير، وربي يبارك لنا فيكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر. bye bye خوتي.